السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل كيس للبيبي أو بورت البيبي بناء على طلب عزيز جدا على قلبي، وبعتذر جدا على التأخير على الطلب دوت. النهاردة إن شاء الله نبتدي نطبق أول شكل من كيس البيبي. الكيس اللي هو بيكون شكل البطانية بس بيكون بأشكال مختلفة. عندنا أكتر من شكل الكيس البيبي، وطبعا المقاسات هنقولها مع بعض دلوقتي لكل الأشكال. في الكيس البيبي اللي بيكون بشكل اللي هو جاي بشكل الطاقية، بنبتدي بدائرة وبعد كده بنبتدي نتزايد، ولما نوصل لحجم معين بنبتدي نطلع بالكيس لغاية ما نوصل لكيس البيبي المقاس طبعا المطلوب. ده بيكون بنفس طريقة عمل الطاقية، يعني بيكون سهل جدا وبسيط، بس هنشرحه مع بعض بردك في فيديو خاص بيه. وفي كيس البيبي اللي بيكون جاي بشكل مستطيل وبيكون فيه ايه الطاقية او الايس كاب الخاص بيه من فوق. والنهارده ان شاء الله هنعمل كيس البيبي بس على شكل نجمة جميل جدا جدا وبسيط ومميز في نفس الوقت. نقدر نعمله للبنات، نقدر نعمله للولاد. تقدري بالنسبة طبعا لمقاس البيبي حديث الولادة تستخدمي بقايا الخيوط، لانك مش هتستخدمي كمية كبيرة من الخيوط، وممكن تستخدمي مجموعة كبيرة من الالوان. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان ما تنسوش ان انتوا تفعلوا زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم دايما مني كل جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية زي ما انتم شايفين معايا مجموعة كبيرة من الالوان، يعني حوالي 10 الوان، وتقدري تستخدمي كمان كمية الالوان المتاحة عندك لو هتستخدمي بقايا الخيوط. هستخدم خيط صوف متوسط سمك، بس شرط ان يكون سمك الخيوط كلها او الانواع كلها بسمك واحد عشان تقدري تستخدمي معاها ابرة ايه واحدة، ويكونوا كلهم في نفس السمكة عشان ما يبقاش فيه جزء رفيع وجزء سميك وكده. هنستخدم مع الخيط النهاردة ابرة رقم 3.5 مليمتر. اتمنى بس ان يكون باينه كده تمام اعتقد. طيب المقاسات اول حاجه نبتدي بقى نقولها مع بعض. المقاسات الخاصه بكيس البيبي عندنا اكتر من مقاس. المقاس اللي هو طبعا بنقيس المقاس من الزاويه للزاويه. من يوم ل3 شهور بيكون 55 سنتي، من 3 شهور ل6 شهور بيكون 66 سنتي، من 6 شهور ل9 شهور 77 سنتي، من 9 شهور ل12 شهر يعني سنة بيكون 82 سنتي. بعد السنة احنا ما ينفعش طبعا تعملي كيس بيبي، ممكن بتعملي بقى بطانية عادية زي اي بطانية بتعمليها لسرير فردي او لسرير اللي هو طبعا الزوجي كبير، لكن بتكون طبعا بايه مقاسات بطاطين البيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نكون مجموعة من السلاسل، نختار لون نشتغل بيه في البداية. في البداية بسيب مسافة من الخيط. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان نكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها 1 2 3 4 5 6. بعد ما ارتفعت 6 سلاسل بسيب السلاسل اللي انا اشتغلتها كلها في الاخر، وبروح لاول سلسله بدخل في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه الموجوده عندي على الابره. هبتدي اشتغل بغرزه العمود بلفه. طيب عشان اشتغل غرزه العمود بلفه، اما اني ارتفع 3 سلاسل واعتبرهم من العدد، او حتى ما اعتبرهمش من العدد واشتغل بعديهم العدد اللي احنا طبعا هنشتغله من الاعمده، او ان انا برتفع سلسله واحده بس وما بعتبرهاش اي عدد ولا حتى اي غرزة، لكن بعتبرها مجرد بس مسند تسند لي الغرزة اللي هشتغلها في البداية. هشتغل 3 غرزة عمود بلفة. طيب ازاي بنشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكون كده معايا حلقتين. هدخل الفراغ اللي احنا عملناه مكون من الدائرة المكونة من 6 سلاسل، الف الخيط واسحب واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقى معايا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده ده اول عمود، تاني عمود، تالت. بعد كل 3 عمود بلفة باخد سلسلة. ممكن تبتدي ب2 عمود بس، يعني ممكن تخليهم 3 او 2 على حسب ما انت حابة. طيب بنكون كام مجموعة بقى مكونة من 3 عمود بلفة؟ 5 مجموعات، لان احنا عايزين نعمل شكل النجمة، وشكل النجمة بيكون خماسي. طيب كده اول مجموعة هنشتغل كمان 3 عمود. بيكون معايا خيط البداية تحت السلاسل زي ما احنا شايفين، 1 2 3 سلسلة. نكون تالت مجموعة
1 2 3. اما بالنسبة للالوان الخاصة بالبيبي فانتي ممكن بتستخدمي الالوان اللي هي على بينك. البينكات اغلبيتها بتكون بناتي، عندك الاخضر واللبني واللون الكافيه، وعندك البنيات، و يعني الدرجات اللي هي بتكون هادية شوية كده بتستخدميها للاولاد. عندك الاصفر والاورنج برضك اعتقد ان هو يمشي مع البناتي، لكن كل الالوان الغامقة بتكون اولادي شوية، زي الجري الاسود. ان شاء الله في حلقة جديدة هنعمل مع بعض كيس البيبي اللي هو بيكون على شكل بدلة البدلة طبعا اللي هي خاصة بالافراح، بتكون لونها اسود على رمادي او اسود على ابيض، وبنعملها البابيون اللي هي الفيونكة، بتكون حلوة جدا جدا وبسيطة. سلسلة، احنا كده كونا 1 2 3، كمان 3 عمود، رقم 4، المجموعة رقم 4. 1 2 3 سلسلة، ونعمل المجموعة رقم 5 والأخير. 1 2 3. طيب عشان اقفل الراوند احنا زي ما احنا شايفين باخد بعد كل 3 عمود سلسلة، يعني هاخد دلوقتي سلسلة واروح للعمود الاول اللي اشتغلته تحت حرف الفي، بدخل باخد معايا طرف خيط البداية كمان، واسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة. كده بقى معايا كام عمود بلفة؟ احنا كونا 5 مرات في 3 عمود، يعني 3 في 5 ب15، معايا 15 عمود وخمس سلاسل اللي هم بيكونوا عندي زوايا. طيب انا هنا دلوقتي في السطر رقم 2 هبتدي اعمل تزايد. طريقة التزايد اللي احنا بنعملها ازاي؟ هشتغل فوق العمود الاول مرتين، والعمود الاخر مرتين، والعمود اللي في المنتصف هشتغل فوقيه مرة واحدة بس. 2 عفوا، هشتغل سلسلة وهشتغل على طول على الفراغ الاول عمود بلفة، يبقى كده 1 عمود، ومرة كمان فوق نفس الفراغ هو 2. طيب الفراغ اللي جاي احنا قلنا هنشتغل فوقيه مرة واحدة بس. الفراغ الاخير اللي هو العمود رقم 3 بشتغل فوقيه مرتين، يعني بعمل فوقيه تزايد انكريز. 1 كمان مرة 2. السلسلة دايما في كل السطور اللي هنرتفعها هتكون حجمها ثابت، يعني مش هنزود ولا هنقلل عنها حاجة، هشتغل سلسلة زي ما هي سلسلة. ابتدي اروح للثلاث اعمدة اللي بعديهم وبكرر بقى نفس اللي انا عملته، عمودين عمود عمودين، سلسلة عمودين عمود عمودين، لغاية ما بخلص الراوند كله. كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 العمود اللي في النص بشتغل فوقيه عمود واحد بس، العمود اللي جاي بشتغل فوقيه عمودين. 1 2. فوق السلسلة ايه يا بنات؟ بتكون رقم ثابت وهي سلسلة واحدة. بكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية الراوند بنفس العدد، عمودين عمود عمودين، لغاية ما ايه اوصل لنهاية الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند. انا كده اشتغلت اخر مجموعة على اول عمود مرتين، والعمود اللي بعده عمود، والعمود اللي جاي هيكون عمودين. كده 1 2 بلف الخيط على الابره وبدخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف خيط واخرج من حلقتين. لو بكمل بنفس اللون، يعني لو مش هتعملوا الكيس باكتر من لون وهتعملوا بلون واحد بس، هنكمل بنفس الطريقه، يعني هلف الخيط واخرج من حلقتين. لو هنبتدي بقى نغير في الالوان، ابتدي اجيب لون جديد، اعمل عقده بدايه، اسحب الحلقه الجديده من الحلقتين الموجودين عندنا على الابره، وبعد كده في النهاية بعد ما خلصت العمود رقم 2 هاخد سلسلة وهروح فين؟ هروح للمكان الاول اللي احنا اشتغلناه، اول عمود عملته تحت حرف الفي، ودايما بتكون معايا اطراف الخيوط اللي ايه احنا بنبتدي نخفيها معانا. طيب خلاص، اللون البنفسج كده بيكون تمام، بسيب منه مسافة وبقصه، وبعد كده ايه ببتدي اخفيه تحت الشغل بنفس الطريقة. هي احنا عندنا دلوقتي كان في البداية معانا 3 عمود، لما زودنا عمود من على اليمين وعمود على الشمال على اليسار بقى عندنا كام عمود؟ 1 2 3 4 5، فكل مجموعة بقوا 5.
طيب في كل سطر بنبتدي نزود فيه لغاية ما بوصل لنص المقاس اللي مطلوب مني. يعني لو بعمل مثلا بورت البيبي او كيس البيبي من سن يوم ل3 شهور بعمله 55 سنتي، بشوف نص ال55 سنتي ده قد ايه وببتدي اتزايد بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغلها لغاية ما بوصل لنص مقاس اللي احنا ايه محتاجينه. هرتفع وفي نفس المكان بعد ما ارتفعت السلسلة، واعتبرنا طبعا السلسلة دي مجرد بس سنادة لينا للمكان اللي بنشتغل فيه الغرزة الأولى. طيب بنفس الطريقة أول غرزة عليها تزايد، وتاني وآخر غرزة عفوا عليها تزايد. أما الغرز اللي في المنتصف التلاتة كل واحدة فيهم عليها غرزة واحدة بس. بشتغل في أول فراغ مرتين، وبعتذر طبعا إذا كان صوتي متغير النهاردة، بس انتوا عارفين تغيرات الجو بقى ربيع وكده، والعفرة مع البرد بتبقى صعبة شوية. نشتغل مرة وفي نفس المكان تاني بشتغل كمان عمود بلفة. طيب الغرزة اللي جاية عمود واحد بس، الغرزة اللي بعدها كمان عمود واحد بس، الغرزة اللي بعدها عمود، واخر فراغ بيكون عندي زي اول فراغ بشتغل فوقيه مرتين. واحد، اتنين، السلسلة فوقيها ايه، فوقيها سلسلة زيها بالظبط، وارجع اكرر عمودين عمود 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 عمودين. اول فراغ بيكون فيه تزايد واخر فراغ فيه تزايد، والاعمدة اللي في المنتصف بتكون هي بنفس الطريقة. بنفس الطريقة بكمل بقى ايه، بشتغل كل سطرين بلون، ده لو انتوا هتغيروا زي الالوان. وبعد كده بنبتدي في النهاية يعني ممكن البورت كله او الكيس كله نعمل كل سطرين بلون مختلف، وممكن تعمليه كله بلون واحد. هكمل لغايه ما اوصل لنص المقاس اللي طبعا محتاجينه لسن بيبي من يوم ل3 شهور حديث الولاده، وبعد كده هرجع لكم. يعني بكمل بنفس الطريقه دي حوالي 8 او 9 سطور. هنشوف طبعا على حسب الشغل معانا هيكون كام سطر وكام سنتي، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده ارتفعت زي ما احنا شايفين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سطور. وطبعا انا مش بحدد لكم عدد سطور زي ما اتفقنا مع بعض، احنا بنفضل نشتغل لغايه ما بنوصل لنص المقاس اللي احنا محتاجينه، على حسب طبعا ايه مقاس الطفل وعمر الطفل زي ما قلنا في بدايه الفيديو المقاسات اللي قلناها مع بعض. طيب نبتدي نقيس مع بعض. المقاس انا عندي هنا 25 سنتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده وصلت للمقاس اللي انا محتاجاه، خلاص مش هعمل تزايد تاني، وهبتدي اشتغل بطريقه ان انا ايه بعمل بقى ايه زوايا النجمة، وبعمل كل جنب من الجوانب دي بطريقة الاختصار ان احنا بنعمل تناقص لغاية ما بنوصل لنهاية ايه كل طرف من اطراف النجمة. لكن الراوند اللي جاي او السطر اللي جاي بشتغله ثبات، يعني بنفس العدد الموجود معايا، ما بزودش حاجة وما بقللش حاجة. هبتدي اضيف لون جديد. برتفع سلسلة وفي نفس الفراغ الاول بشتغل عمود بلفة بقى واحد المرة دي. يعني انا في الفترة اللي فاتت كلها كنت بشتغل في البداية عمودين وفي النهاية ايه عمودين، لكن هنا دلوقتي في السطر ده السطر الوحيد اللي بيكون ثابت هو السطر اللي بكون بعد ما خلصت المرحلة الاولى من النجمة ببتدي اعمل السطر ده كله ثابت. في بنات كتير لما بيجوا يشتغلوا الشكل الخماسي او السداسي بتحس ان الشغل بيقوص معاكي، ممكن تعملي خطوة، يعني ممكن نعمل خطوة بالاضافة للخطوات اللي احنا عملناها مع بعض. اول سطر احنا اشتغلنا فيه 3 عمود بلفة، تاني سطر ابتديت اعمل تزايد على اليمين وتزايد على اليسار، وكان في غرزة في المنتصف اشتغلت عليها مرة واحدة بس. لو انت من النوع اللي ايدك بتشد الخيط قوي فاشتغل الغرزة اللي في المنتصف كمان 2، يعني ال3 غرز الاولانيين هنعمل تزايد على كل ال3 غرز، هيكون بدل ما كان معانا 5 في السطر اللي احنا اشتغلناه هيكون معاكي 6 غرز. وبقية السطور بعد كده بيكون تزايد في اول غرزة وفي اخر غرزة فقط لا غير، ده بس عشان تريحي الشغل معاكي لو انت ايديكي من النوع اللي بيشد ايه الخيط. اما لو مش هتشد الخيط وهتشتغلي زينا بشكل متوسط فخلاص هتمشي بنفس الطريقة. هشتغل بقى عمود بلفة على كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل مش نهاية الراوند بقى، انا بوصل منين، من بداية الجزء ده لنهاية الجزء ده، اخر عمود هنا، من اول عمود لاخر عمود في الجهة دي بمشي عمود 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 بدون ولا تزايد ولا تناقص لغاية ما اوصل لنهاية الطرف او الوحدة دي من النجمة. في نهاية الوحدة دي
او الجزئية دي من ال5 اركان، بكمل عمود فوق كل عمود يقابلني. طيب السطر اللي جاي بقى هنبتدي نعمل فيه تناقص لغاية ما بوصل ليه ان يكون معايا بس في النهاية غرزة عمود بلفة واحدة. هنرتفع سلسلة واحدة بس، وزي ما اتفقنا مع بعض ما بعتبرهاش اي ارتفاع. اول غرزة بلف الخيط وبدخل فوقيها، اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي معايا على الابرة حلقتين، الحلقة الاساسية والحلقة اللي هي بتاعة العمود الاول. هلف الخيط وادخل في الفراغ رقم 2، عمود رقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، يعني في كل مرة بخرج من حلقتين بس، واخلي الحلقة الاخيرة معايا. كده بقى معايا الحلقة الاساسية والحلقة بتاعة العمود الاول والحلقة بتاعة العمود التاني، بقوا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. عملنا كأننا عملنا شكل التمانية او شكل، بصوا قوس كده بالشكل ده، دوت اللي احنا قاصدينه ان احنا نعمل تناقص في اول غرزتين، وبنعمل كمان تناقص في اخر غرزتين، يعني بناخدهم مع بعض بنخليهم ايه غرزة واحدة. بقية الغرز اللي في المنتصف بشتغل غرزة فوق كل غرزة، اما التناقص ديكريس فوق كل اول غرزتين وفوق اخر غرزتين بس، لكن كل الغرز اللي في المنتصف بشتغل فوقيها غرزة واحدة بس لغاية ما بوصل لاخر غرزتين بشغلهم مع بعض. بكمل غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اوصل لاخر 2 بس ايه هنشغلهم مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلاص مشيت غرزة فوق كل غرزة واحدة بس لغاية ما وصلت لاخر غرزتين، هنبتدي ايه نشتغلهم مع بعض، وبالاضافة كمان ان احنا نغير اللون الجديد اللي احنا هنبتدي بيه السطر التاني. ده انا دلوقتي معايا على الابرة حلقة، هلف الخيط، بدخل اول فراغ من الغرزتين الاخرانيين، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي حلقة على الابرة، الف الخيط وهدخل الفراغ الاخير اللي هي الغرزة اللي كانت اولى في السطر اللي فات، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. طيب لو بكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات دول. لو بضيف لون جديد ببتدي اجيب اللون الجديد واخرج بيه من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابرة. كالمعتاد برتفع سلسلة الف شغل الناحية التانية، اطراف الخيوط باخدها معايا في الخلف بالشكل ده، وببتدي اقص الخيط اللي انا خلاص مش محتاجاه واشتغل بالخيط الجديد بس ايه، ومعايا في الخلف الاطراف اللي انا ايه مش هشتغل بيه. بلف الخيط واول غرزة عندي اهي بدخل اشتغل فوقيها غرزة لغاية نصها، خلي الحلقة بتاعتها معايا على الابرة، الغرزة اللي بعدها كمان الف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. الف الخيط واخرج من ال3 حلقات الموجودين عندنا، وال3 حلقات زي ما قلنا في البداية بتكون الحلقة الاساسية، الحلقتين اللي هم بتوع العمودين اللي بناخدهم مع بعض. بعد كده كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني بشتغل فيها غرزة عمود واحدة بس لغاية ما بوصل لاخر غرزتين باخدهم مع بعض زي ما شفنا مع بعض في نهاية السطر اللي فات. بشتغل غرزة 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 لغاية ما اوصل لاخر غرزتين، وبشوف طبعا حرف الفي الخاص باخر غرزتين دي ودي، بسحبهم الاتنين مع بعض. بفضل اعمل كده لغاية طبعا ما بوصل للنهاية ان انا بضم ايه كل زاوية النجمة، مش زاوية لان الزوايا هي اللي بتكون في النص دي، نقول ضلع من ضلوع النجمة ال5، بقفل كل ضلع من الضلوع لغاية ما بيتبقى معايا في النهاية غرزة واحدة بس. هكمل لغاية ما نوصل للسطر الاخير وبعد كده ارجع. رجعت لكم تاني، وفي اخر راوند عندي او اخر سطر بالنسبة طبعا لضلع النجمة دوت، اتبقى عندي هنا 3 غرز. المفروض ان انا ما عايزة اقفلهم في غرزة واحدة بس عشان نخلي ايه شكل ايه القطعة بشكل النجمة. برتفع سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، او برتفع سلسلتين وبشتغلش فوق اول فراغ خالص، لكن احنا هنا بنرتفع سلسلة هشتغل فوق اول فراغ لغاية نصه، بلف الخيط وادخل، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي معايا على الابره حلقه بالاضافه للحلقه الاساسيه. هلف الخيط هروح للفراغ رقم 2، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاساسيه. تالت غرزه بلف الخيط وبدخل، بلف الخيط وبخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي معايا الحلقه الاساسيه. اصبح معايا 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج منهم هم كلهم مره واحده، وفي النهايه بلف الخيط واخرج من الحلقه دي وببتدي اقص ايه الخيط ده. طبعا في نهايه الشغل هنبتدي نخفيه معانا بنفس الطريقة اللي احنا شفناها دي. زي ما احنا شايفين عملنا الضلع دوت من ال5، بكمل بقى بقية الاضلاع الباقية عندي 1 2 3 4 بنفس الطريقة لغاية ما اخلص الجزء كله. وده بيكون الظهر طبعا الخاص بكيس البيبي. هكمل بنفس الطريقة بقية ال4 اضلاع وارجع لكم نكمل وش الكيس مع بعض. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين بعد ما اكتملت النجمة الجزء اللي تحت كله بالكامل زي ما احنا شايفين بالشكل ده،
والجزء اللي فوق عملته ازاي، بس نبعد بس النجمة الكبيرة عشان نكون شايفين بشكل اوضح. ده الجزء اللي هو اللي قدام الامامي، بشغله بنفس الطريقة اللي شغلت بيها بداية النجمة، وبشغل جزئين بس من يعني ضلعين بس من اضلاع النجمة اللي هم هيكونوا عند رجلين البيبي. والجزء اللي احنا طبعا اللي هيكون عند الايد دي شغلته، وهشغل واحد زيه دلوقتي قدامكم عشان تعرفوا شغلته معاكم ازاي. وبعد كده هنكمل مع بعض الجزء الخاص طبعا ايه بالراس. في البداية طبعا بنرجع بس القطعة ايه على بعضها بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، وهنجيب القطعة الكبيرة هنا. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي القطعة الخاصة بالايدين، انا عملت واحدة لوحدي وهنعمل واحدة دلوقتي مع بعض زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا البداية عندي هنا المفروض ان انا بشتغل الجزء اللي احنا كنا بنكمله في النجمة اللي هو الضلع الاخير. كنا بنشتغل 21 غرزة عمود بلفة، ففي البداية عشان اشتغل 21 لازم يكون عندي 21 سلسلة، او بنشتغل بالطريقة اللي هي طبعا احنا عارفينها قبل كده اللي هي طريقة العمود الطاير، بس مش هشرحها دلوقتي عشان ما اطولش عليكم الفيديو. هي مشروحة في فيديو خاص بيها على القناة. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هدخل داخل الخيط، الف الخيط واخرج منه. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية، ابتدي ارتفع 21 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 اللي هو العدد الأخير اللي احنا ختمنا بيه، اللي هو بصوا يا بنات العدد الأخير اللي موجود عندي في كل ضلع أيا كان العدد بقى اللي بتشتغليه. بعد 21 سلسلة هشتغل كمان 3 سلاسل ارتفاع الغرزة العمود بلفة، 1 2 3، وهعتبرها أول عمود بلفة عندي. هسيب 1 2 3 4، وفي رقم 5 هبتدي أشتغل في الحلقة الخلفية الباك لوب بغرزة عمود بلفة وبعتبره رقم 2. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7، وبكمل لغاية نهاية الراوند. 20 21. طيب عايزين نبتدي نعمل تناقص زي ما كنت بعمل ايه بالظبط في الجزء الخاص بضلع النجمة. طبعا احنا عملناه مع بعض ضلع منهم وعارفين بنبتدي نعمل ايه. طيب انا شرحت معاكم ان احنا كنا بنرتفع سلسلة وبنبتدي نعمل تناقص في الغرزتين الاولانية والتانية والاتنين اللي في الاخر. نشرح مع بعض طريقة تانية، اني برتفع المرة دي سلسلتين، 1 2، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق اول فراغ. هروح بقى الف الخيط على الابره واروح لتاني فراغ. انا مشتغلش في اول فراغ تاني، هشتغل بقى في تاني فراغ مباشره. هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده جمعت الغرزتين دول مع بعض في غرزه واحده بس. بكمل بقى كل عمود فوقيه عمود واحد بس لغايه اخر 2 بشتغلهم مع بعض. هكمل لغايه ما اوصل لاخر عمودين وارجع لكم. كده بقى معايا كام غرزة؟ الاتنين الاولانيين بعتبرهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 و19 وال20 هنجمعهم مع بعض وهتكون رقم 19. بلف الخيط، بدخل الغرزة اللي هي الاولى، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. هرجع الف الخيط وبدخل في ثالث سلسلة ارتفاع هي 1 2 رقم 3 اهي، والف الخيط واسحب منها، والف الخيط واسحب من حلقتين من الموجودين عندي على الابره. بقى معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. طيب انا محتاجه دلوقتي اشتغل باللون اللبني. بنمشي بنفس تدريجه الالوان اللي احنا عاملينها، ولو بتعملي بلون واحد مش هتحتاجي ان انت تغيري حاجه. بلف الخيط كاني بعمل عقده بدايه، وبعمل عقده بدايه فعلا. اسحب الحلقه الجديده من الحلقه الموجوده عندي على الابره. هرتفع سلسلتين، 1 2، هبتدي اسيب مسافه من الخيط واقص الخيط ايه اللي مش هشتغل بيه دلوقتي. وطبعا لسه محتاجين الخيط هو لان هنشتغل الجزء الخاص بالطاقيه الخاصه بتاعه البيبي. بجيب الخيط معايا هنا في ظهر حرف الفي للشغل، وابتدي اول فراغ بسيبه بروح لتاني فراغ واشتغل فيه غرزه عمود بلفه.
وبكرر بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض لغاية ما اوصل ليه في النهاية يكون معايا غرزة واحدة بس. ان احنا لما بنيجي نجمع الثلاث غرز بيكونوا عندي بغرزة واحدة. هكمل بقى لغاية ما بعمل نفس الطريقة دي هي خلاص. انا كده ماشية معاكم بنفس اللي احنا شرحناه مع بعض قبل كده، فمش هكرر واطول عليكم. هكمل لغاية ما اوصل للنهاية اني بشغل بعمل تناقص في اول غرزتين واخر غرزتين، والغرز اللي في المنتصف بتكون غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل اكون معايا في النهاية غرزة واحدة بس. رجعت لكم تاني وخلاص الجزء دوت اكتمل، والجزء ده كمان اللي عملناه مع بعض اكتمل، وحطيتهم عند الايدين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب ايه بقى دلوقتي ناقصنا من كيس البيبي؟ فاضل لنا بس الجزء اللي هيقفل على الازرار من الناحية دي ومن الناحية دي. وعندنا هنا في الجزء ده اللي فوق بيكون تحت الايس كاب او الطاقية. بنعمل عند الجزئية دي بنشتغل سطرين بنفس العدد 21 غرزة عمود بلفة. ليه بنعملها؟ بتكون بس شكل جمالي، بننزلها لتحت كده بتدينا شكل جميل جدا. وبعد كده فاضل لنا الطاقية. قبل ما نشغل الاجزاء اللي هنقفل بيها الازرار نعمل مع بعض الطاقية. طيب فكرة الطاقية فيها شغل شوية يعني مختلف عن الجزئية دي. يعني الجزئية دي احنا اشتغلنا ايه؟ اشتغلنا 21 سلسلة فوقيها 21 عمود، سطر واحد بس، صح كده؟ ال21 عمود كانوا معايا سطر واحد. وبعد كده ابتديت اعمل تناقص، غرزتين تناقص على اليمين وغرزتين على اليسار، والغرز اللي في المنتصف بنفس الطريقة. وفضلت اعمل تناقص في كل السطور لغاية ما وصلت في النهاية بقى معايا عمود بلفة ايه؟ واحد. اما فكره الايس كاب هتكون مختلفه شويه. انا لو عملت نفس الطريقه في الايس كاب فيعني البيبي لما هيجي يلبس هتكون دي ضيقه جدا ومش هتبقى حلوه، ولا هتديله طبعا الحريه في الحركه، وده طبعا مش هينفعنا. عايزين نعمل ايه؟ احنا عايزين نكبر الجزئيه دي شويه بحيث ان هي تكون جايه ايه؟ بالشكل ده، صح كده؟ عايزينها تكون جايه بالشكل ده شويه، صح كده يا بنات؟ طيب هنعمل ايه؟ يلا بينا نشوف هنعمل ايه مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي بنفس العدد اللي اشتغلت بيه ايه؟ القطعه اللي هي بتاعه الايدين. طيب عايزه اقول لكم على حاجه بالنسبه طبعا للبنات او السيدات اللي هم هيعملوا الكيس دوت للاطفال الاكبر من كده، احنا بنشغلها لغايه ما بتوصلي للمقاس اللي اتفقنا عليه اللي هو بيكون نص مقاس الكيس. وبتشغلي بعد كده ايه؟ الاضلاع الاخيره للنجمه. على اساس عدد الاعمده اللي بتوصل معاكي اخر سطر بتشتغليه هي عدد الاعمده اللي بتبتدي بيه ايه؟ الجزء الاخير ده اللي هو في الايدين والايس كاب. احنا اخر جزء لينا طبعا لان احنا عاملين الكيس لسن بيبي خالص حديث الولاده من سن يوم ل3 شهور. وصل معانا 21 عمود بلفه. وللبنات اللي هيزودوا طبعا عمود في البدايه خالص اللي احنا قلنا عليه هيكون معاكي 22 عمود بلفه. اسيب مسافه وبشتغل 21 سلسله بعد عقدة البداية. وبعد كده 3 سلاسل 1 2 3، وبعتبر 1 2 3 هم اول عمود، ورقم 4 هي السلسلة اللي اشتغلت فيها اول عمود، فمش هشتغل فيها، هروح لرقم 5 وابتدي اشتغل تاني عمود بلفة في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة. وبكمل على السطر كله فوق كل سلسلة غرزة عمود بلفة واحد. وبكمل كمان على الاربع سطور اللي جايين مش هعمل تناقص. يعني ايه يا رنا مش هتعملي تناقص؟ يعني هشتغل 4 سطور بنفس العدد 21 غرزة عمود بلفة فوق كل عمود عمود زيه. يعني مش هعمل تناقص في اول الراوند ولا هعمل تناقص في اخر الراوند. بكمل الراوند دوت عفوا هو مش راوند، راوند بيتقال على الحاجات الدائرية بس. هكمل السطر دوت لغاية ما اوصل لنهايته، وبعد كده هرجع تاني نكمل السطر الجديد مع بعض ونشوف هنبتدي ازاي. كده في الغرزة رقم 21 الأخيرة. طيب السطر اللي جاي والتالت، وكمان احنا كده اشتغلنا سطر من 4 لأني محتاجة الأربع سطور الأولى يكونوا معايا بنفس العدد 21 غرزة عمود بدون تناقص دوت، عشان يسمح لي طبعا ان المساحة تكون ايه؟ تكون واسعة على رأس البيبي، بتكون ما تكونش ايه؟ ضيقة عليه. هرتفع 1 2 3 وبعتبرهم أول عمود بلف موجود عندي ايه؟ في السطر التاني. هسحب معايا بس خيط البداية كده، وطبعا خيط البداية واحنا بنقفل القطع مع بعض هيتسحب معايا، لكن لو بتشغلي حاجة تانية ومحتاجة تسحبيه بتسحبيه ايه؟ في ظهر حرف الفي للشغل اللي بتشتغليه للغرزة اللي بتشتغلي فيها. طيب احنا كنا لما بنعمل تناقص كنت برتفع سلسلتين وبسيب اول فراغ ما بشتغلش فيه، صح كده؟ وبروح لتاني فراغ اشتغل فيه على طول. طيب انا هنا ارتفعت 3 واعتبرتهم عمود بلفة، هروح لتاني فراغ واشتغل عمود، وفوق كل عمود عمود، لكن انا ما اشتغلتش فوق اول فراغ ليه؟ لاني اشتغلت فوق ال3 سلاسل واعتبرتها عمود بلفه يا بنات.
وبكمل عمود بلفة لغاية ما اوصل لنهاية السطر فوق كل غرزة غرزة زيها، وما بعملش اي تناقص. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر. كده انا عملت 19 رقم 20 21. هي تالت سلسلة ارتفاع من تحت، وما تنسوهاش لانها بتكون جاية كيرف مايل. في بنات كتير بينسوا الشغل في المكان ده. طيب كده اشتغلنا سطرين، محتاجة كمان سطرين بنفس العدد. 21 غرزة عمود، يعني برتفع 1 2 3 وبعتبرها اول عمود عندي فوق اخر عمود هنا، وبروح اشتغل فوق تاني عمود. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وابتدي السطر اللي بعده كمان بنفس العدد، بس مش هكمل باللون ده. عفوا، انا لو شغالة بلون واحد كان معلش، لكن احنا بنغير اللون لان احنا ماشيين ايه بالوان قوس قزح. ده اللون اللي احنا شغالين بيه. هبتدي بس اسحبه 1 2 3، وببتدي الف شغل ايه الخيط خلف الشغل زي ما احنا شايفين. اول فراغ اشتغلت فوقيه خلاص الثلاث سلاسل واعتبرتهم عمود، بشتغل بقى فوق تاني عمود وبكمل السطر دوت والسطر اللي جاي كمان بنفس العدد 21 غرزة عمود بلفة. رجعت لكم تاني كده، اشتغلنا 4 سطور بنفس العدد قطعة مستطيلة 21 غرزة عمود بلفة. السطر اللي جاي هبتدي اعمل تناقص، هرتفع بقى ايه سلسلتين 1 2، ما بشتغلش فوق اول فراغ، بروح لتاني فراغ على طول بشتغل عمود بلفة. طيب تناقص في السطر ده بيكون اول غرزتين فيهم تناقص واخر غرزتين عندي فيهم تناقص. بقية الغرز اللي في المنتصف بتكون غرزة واحدة بس. يعني كان عندنا 21 غرزة عمود بلفة، لما نشيل منهم واحدة من على اليمين واحدة من على اليسار بيكون معايا 19 غرزة. كده اول غرزة 1 2، وبكمل لغاية ما بوصل لاخر غرزتين. كده وصلت لغاية رقم 18، ما بقيش غير اخر 2 بشغلهم مع بعض. واخر غرزة عندي باخدها معاها بردك واسحب الثلاث حلقات من على الابرة. طيب السطر اللي جاي بيكون التناقص عندي ازاي؟ بيكون برتفع سلسلتين 1 2. السطر اللي فات كنت بشتغل 2 في بداية الشغل و2 في نهاية الشغل، يعني بنقص واحدة من هنا وواحدة من هنا. طيب المرة دي مش هشتغل 2 مع بعض، لا هشتغل 3 مع بعض. انا اعتبرت ان السلسلتين دول اول واحدة عندي، هروح لتاني فراغ بدخل اسحب الخيط واخرج، وبعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه ايه الاخيره معايا على الابره، بالاضافه للحلقه الاساسيه اللي هي بتاعه السلسلتين دول اول فراغ. تاني مره او تالت مره بقى هلف الخيط، هدخل هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اصبح معايا على الابره 3 حلقات. الحلقه الاساسيه اللي هي طبعا بتاعه اول عمود، والحلقتين اللي هم بتوع العمودين التانيين، هلف الخيط واخرج منهم، هم الثلاثه مع بعض. كده انا خدت الثلاثه دول مع بعض صح كده. بعد كده هشتغل كل الاعمده لغايه ما اوصل لاخر 3. انا عندي هنا اخر 3 دي 1 2 3، هوصل للمكان دوت وبعد كده ارجع لكم. طيب اللي جاي بنشتغله ازاي؟ عمود فوق كل عمود يقابلني لغايه ما بوصل الى اخر 3 بشغلهم مع بعض زي ما اشتغلت اول 3 مع بعض. كده بقى معايا 13. بعد كده هاخد 1 2 3 مع بعض وهيكونوا رقم 14 معايا. كده 1 2 3. في فرق هنا في الحلقات معايا اللي على الابره صح؟ لاحظتوا ولا ما حدش فيكم لاحظ؟ لا لازم نلاحظ. في البدايه انا ما كان الحلقه الاساسيه هي الحلقه اللي كانت بتاعه العمود الاول، لاني طبعا ده بدايه السطر. لكن في النهايه انا بيكون معايا في الاساس حلقه على الابره، وبيكون معايا الثلاث حلقات بتوع الثلاث اعمده اللي احنا بنعمل فيهم تناقص مع بعض. فكده بتكون النتيجه ان بيكون معايا 4 حلقات في نهايه السطر. بلف الخيط وبخرج منهم، هما الثلاثه الاربعه مع بعض، يعني الثلاث اعمده والحلقه الاساسيه. هبتدي اغير اللون، اللون الاصفر. طيب التناقص اللي جاي بيكون عبارة عن ايه بردك؟ برتفع سلسلتين 1 2. كل لون مش بشتغل بيه خلاص بقص، بسيب منه مسافة وبدخله معايا في الشغل زي ما احنا شايفين.
بردك هكرر نفس المسألة، اني هشتغل اول 3 مع بعض واخر 3 مع بعض، واللي في المنتصف كل واحدة فيهم عمود. كده اشتغلنا فوق اول فراغ، هروح لتاني فراغ مباشرة اشتغل لغاية نصه، وتالت فراغ بشتغله لغاية نصه. بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واسحب من ال3 مع بعض. كل عمود بعد كده هيقابلني هشتغل فوقيه عمود واحد بس، لغاية ما اوصل لايه، لغاية ما اوصل لاخر 3 عندي، ونشوفهم فين طبعا عشان احنا ايه بنعمل تناقص. انا كده عندي 1 2 3 لغاية ما اوصل للمكان ده، يعني عمود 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 لغاية ما اوصل للمكان ده. كده وصلت للنهاية. انا كده معايا 10 اعمدة، وبقالي 3 فراغات هاخدهم في غرزة واحدة من فوق، يعني كده وصلت للعدد 11. كده 1 2 3. معايا 4 حلقات، الحلقة الأساسية والثلاث حلقات بتوع الثلاث أعمدة اللي بنشغلهم مع بعض، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. طيب أنا في المرحلة دي خلاص وصلت إن يكون معايا 11 عمود بلفة. كده وصلت لنفس المكان اللي بيكون عندي إيه في الجهة التانية، نفس العدد 11 عمود بلفة. طيب هبتدي بقى أعمل تناقص بنفس الطريقة اللي كنت بعمل بيها تناقص في اللي هي طبعا إيه الضلع بتاع النجمة. يعني هعمل غرزتين غرزتين لغاية ما بوصل لنهاية الشغل خالص. كده سلسلتين، بلف شغل الناحية التانية. اول غرزة ما بشتغلش فوقيها، بروح لتاني غرزة على طول واشتغل العمود، وبعتبر ان اول 2 مع بعض بغرزة واحدة 1، وبعد كده بشتغل غرزة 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 لغاية ما بوصل لاخر 2 بس بعمل فيهم تناقص مع بعض. كده 2 3 4 5 6 7 8. اخر غرزتين بعملهم مع بعض. كده 1 2 يبقى 9. ابتدي اغير للون الاحمر الاخير. السطر اللي جاي برتفع 1 2 وهكرر نفس اللي كنت بعمله تحت، اني باخد 3 غرز مع بعض. اول واحدة اشتغلتها هروح لتاني واحدة، وتالت واحدة بالشكل ده اهو، ونشغل مع بعض. يبقى كده عندي كده 1، بعتبر ال3 دول اول غرزة. كده 2 3 4 واخر 3 غرز مع بعض يبقوا 5. 1 2 3. سلسلتين، المرة دي هيكون غرزتين على اليمين وغرزتين على اليسار. يبقى اول واحدة اشتغلناها هروح لتاني واحدة وبعتبرهم غرزة. يبقى كده اول غرزة 1 2، وعندي هنا اللي بعدها الاتنين اللي جايين 1 2 يبقوا 3. اخر راوند عندي سلسلتين، وباخد بقى اخر غرزتين مع بعض. كده 1 2. في النهاية بخرج من 3 حلقات، بقوا عندي 3 غرز بغرزة واحدة بس من فوق. بلف الخيط واخرج من الحلقة دي وببتدي اقص الخيط خلاص. وشكرا. بالشكل ده عملنا الجزء ايه الخاص بالايس كاب طبعا بتاع البيبي. الجزء اللي لسه ايه ده اهو، بصوا ده مش قد ده صح كده، وده المقصود طبعا ان يكون عندي مساحة للبيبي طبعا ان انا ادخل راسه فيها. عندي جزء هنا واسع اقدر ادخل ايه رأس البيبي فيها زي ما احنا شايفين. بجيب دبابيس وابتدي بقى ادبس عشان خاطر ابتدي اجمع القطع دي مع بعضها. بس قبل ما اجمع القطع دي على بعضها لازم اعمل الجزء الاخير اللي هو طبعا ايه اللي بيقفل على الازرار في المكان ده، اللي هم عندي 3. هنشوف هنعملهم ازاي. اللون اللي انا واقفه عنده هو المفروض ان انا هبتدي اشتغل باللون التريكواز او الازرق، يعني ايا كان اللون
لاني مش بعرف اسمي الالوان قوي، سامحوني. ببتدي اشتغل سطرين بنفس ايه، ده المكان اللي هو ايه هيكون عند الايد. برتفع بقى 1 2 3 وبعتبره اول عمود عندي، وبشتغل فوق كل عمود عمود بلفة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في خطوة تانية ممكن تعملوها لو مش حابين، لو هتعملي حجم الزرار اكبر، مش هنشتغل بقى عمود بلفة واحدة، هنشتغل عمود ب2 لفة. يعني بدل ما ارتفع 3 سلسلة هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، واشتغل عمود ب2 لفة. ايهما احسن طبعا او افضل انتي تحدديه بنفسك. يعني تقدري تعملي الخطوة دي او الخطوة دي، انك تشتغلي سطر بعمود ب2 لفة، والسطر اللي بعده هيكون غرزة نصف عمود السطر كله، او تشتغلي سطرين بعمود بلفة واحد، يعني على حسب حجم الزرار اللي انتي هتركبيه. طيب عشان برضك نكون شرحنا مع بعض، بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2، وبدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 3، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. وبكمل السطر كله بنفس الطريقة. والسطر اللي بعده بيكون غرزة نصف عمود، بنشتغلهم فوق السطر ده. لكن انا حابة ان احنا نشتغل غرزة عمود بلفة واحد بس، لان هو كده كده عامه. بصوا العمود بلفه الواحد بيكون حجم الزرار معقول جدا بالنسبه للمقاس السن اللي احنا عاملينه. لو بتعملي السن اكبر هتزودي حجم الازرار اللي انتي بتحطيه. هنشتغل بقى عمود فوق كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل لنهايه الجزء دوت اللي هو عندي قبل الزاويه. طبعا ماليش دعوه بالسلسله بتاعه الزاويه، انا بشتغل على 21 عمود 21 عمود لغايه ما اوصل للنهايه، وبعد كده ارتفع 3 سلاسل واكمل كمان 21 عمود بلفه. خلصت السطر الاول ب21 غرزة عمود بلفة. وعفوا سامحوني ان انا قلت السطر التاني ب21، لا، السطر التاني ببتدي اعمل تناقص زي بالظبط نفس السطر اللي انا واقفة عنده. يعني كل سطر بيكون قصاده نفس العدد اللي انا بشغله للجهة المقابلة اللي هي الوحدة التانية. سلسلتين 1 2، بلف الشغل الناحية التانية وابتدي اروح على تاني غرزة، وبشتغل بقى تناقص في اول غرزتين واخر غرزتين يكونوا الاتنين مع بعض. وكل الغرز اللي في المنتصف بتكون غرزة واحدة فوق كل غرزة بتقابلني. هشتغل غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اوصل لاخر غرزتين وارجع لكم نكمل مع بعض. كده اخر غرزتين اللي تحت عندي هنا دي رقم 19. اول واحدة اهو بخرج من حلقتين بس، واخر واحدة وما ننساهاش لان هي بتكون جايب كيرف مايل اهي. معايا 3 حلقات هلف خيط واخرج منهم. بكده بكون اشتغلت القطعة دي اللي بتقفلي خلاص على الازرار. انا لو جبت القطعة دي خلاص اهي مظبوطة، هنلاقي دي محطوطة على دي بنفس اللون. خلاص ده المكان اللي انا بيكون عندي فيه الازرار. بقى بخيط الازرار في القطعة اللي تحت دي، وبعد كده بقفل دي عليها، وبتكون هي اللي بندخل الازرار فين، بندخل الازرار في الاماكن دي. لو بتشتغلي زرار كبير بتشتغلي عمود ب2 لفة او عمود ب3 لفة في القطع في الجزء دوت. اما لو هتشتغليها بازرار متوسطة زي ما انا هشتغلها، هتشتغلي زي ما احنا اشتغلنا كده بالظبط مش هتغيري اي حاجة. بس بسحب الخيط بقى، بسيب مسافة وبقص الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هكرر بردك عند الايد اللي هي اليسرى بنفس الطريقة زي ما انا عملت هنا سطرين. هكملهم وارجع لكم نشتغل الجزء اللي هي عند الايس كاب مع بعض. رجعت لكم تاني وخلاص. كده الجزئين اللي هم عند الازرار اللي بيقفلوا على مكان الازرار هنا اهو تمام بنفس الطريقة اللي قلناها مع بعض. كده بقى معانا ان احنا نقفل المكان اللي عند الرقبة، وهو بيكون مجرد شكل جمالي. لو مش حابة تعمليها خالص ما تعمليهاش، يعني دي على حسب رغبتك. لو حابة تكمليها اوكي، مش حابة تكمليها مفيش اي مشكلة. بردك بسيب المكان عند السلسلة وباجي هنا عند اول عمود. بس هدخل فين بقى يا بنات؟ مش هدخل تحت حرف الفي كامل، هدخل تحت الحلقة الامامية فقط لا غير. وممكن لو انت خايفة تشد معاكي اول غرزة بس بندخل الخيط بسحبه من تحتها بالشكل ده، وهبتدي بقى اشتغل على الحلقة الامامية الفرونت لوب بس. ارتفاع 1 2 3. بس طبعا انا مش عايزة اشتغل بالشكل ده، انا هشتغل من البداية على الحلقة الامامية على طول. بس بحب اديكم خيارات. بشتغل بالشكل ده اهو، وبرتفع 1 2 3. كل شغلي بيكون في الحلقة الامامية فقط لا غير.
وهروح فين؟ انا عندي حلقتين، حلقة امامية وخلفية، لا اسيب الخلفية وادخل بس في الامامية واشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة على الفرونت لوب الحلقة الامامية من الغرزة. طيب ليه يا رندا انت بتشتغلي بالشكل ده؟ بصوا يا بنات، انا لما اشتغلت بالشكل ده خلاص، بعد ما خلصت الشغل بتاعي ونزلت القطعة لتحت كده، القطعة هتنزل معايا ليه؟ لان الحلقة الامامية هي اللي انا شغالة عليها، هي الجهة اللي انا ايه هنزل عندها القطعة دي. اما الحلقة الجزء اللي فوق اللي هي الحلقة الخلفية فهي موجودة عندي خلاص ريدي، انا مش محتاجة ايه ان انا اشتغل عليها. بكمل بقى لغاية ما بوصل لاخر غرزة وبرتفع السطر اللي بعد منه كمان بنفس العدد، او بعمل تناقص زي ما عملت هنا بالظبط، بس بعمله بقى كله في داخل حرف الفي عشان ما تتلخبطوش معايا. انا هكمل كل السطر دوت في الحلقة الامامية لغاية ما اوصل لاخر غرزة وارجع لكم نكمل مع بعض. دي الغرزة رقم 21. بقى كده خلصنا ايه السطر ده كله. بصوا بقى نهاية السطر عندي خلاص، الشغل ريدي كده كده. بصوا انا لو جبتها كده هي خلاص مش هتتعدل معايا. انا ده المقصود طبعا ان يكون معايا الشكل دوت نازل لتحت بالشكل ده. بكمل بقى السطر اللي جاي في حرف الفي نفسه بشكل طبيعي، مفيش عندي اي مشكلة خلاص. 1 2 3 وبلف الشغل الناحية التانية وابتدي اشتغل في تاني فراغ عمود بلف بس تحت حرف الفي كامل زي ما احنا شايفين، يعني تحت ضلعين الغرزة بشكل كامل لغاية ما اوصل ايه لنهاية الراوند. ممكن تعملي تناقص وممكن ما تعمليش تناقص، مش مشكلة، يعني هي ايه مش محتاجة ان انت تعملي تناقص في نهاية الشغل خالص. طبعا بالنسبة للأزرار انت ممكن تحطي بس ايه بعض الأزرار هنا في المكان ده بشكل ايه جمالي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب الجزء دوت انا مفروض عفوا ان انا كنت ابتديه باللون البينك، لان انا عندي الجزء دوت هنا باللون البينك، يعني انا مش هينفع ان انا اكمله باللون الازرق، لان المفروض ان اخر جزء عندي هنا هطبق عليه. انا بعمل اللون اللي هطبقه على الجزء اللي هيبقى نفس لونه. بص هنا كان الازرق جبته فوقيه الازرق، لكن هنا عشان انا هنزل الجزء دوت لتحت كده فهينزل على اللون البامبي، فالمفروض ان انا كنت اشتغله باللون البامبي. لكن خلاص احنا اشتغلناه مع بعض كده مفيش مشكلة، هكمله انا مع نفسي لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نقفل بقى ايه الكيس مع بعض. كده خلاص انا يعني رجعت اللون بقى البينك ده عشان هو اللي بينزل على الجزء اللي تحت بنفس اللون. خلصت السطرين، بعد كده ببتدي اقص الخيط الزيادة، بسحبه بقى معايا بنضفه لغاية ما بخفيه تحت الغرز، او بتسيبي منه 10 سنتي وبتبتدي بإبرة التنظيف تنضفيه تخيطيه تحت الغرز كلها بالشكل ده اهو. ده الجزء اللي هينزل على تحت على نفس طبعا اللون ايه البينك، هو اللي كان تحت منه. فاحنا بنشتغل كل جزء على حسب طبعا ايه اللون اللي هينزل عليه. طيب عايزين نبتدي بقى نجمع الاجزاء بتاعتنا. لو احنا طبعا هنيجي نشتغل، احنا بنشتغل اخر سطر خالص اللي هو بتاع التجميع بغرزة الحشو. طيب بالنسبة للجزء اللي هو دوت هيكون سهل عندي ان انا اشتغله، ان انا بشتغل على كل غرزة 2 غرزة حشو بشكل طبيعي جدا. طيب الجزء بتاع الايس كاب هي اللي بتكون فيها بس ايه شوية مختلف. طيب هنشيل بس القطعة بقى اللي هي ايه زيادة ونبتدي نشبك اول جزء مع بعض بشكل طبيعي. هنجيب بقى ايه كل جزئين مع بعض كده، اي لون تحبي من الالوان اللي معاكي تختمي بيه الكيس تقدري تستخدميه. هاجي عند اول سلسلة عندي هنا اهي، وبدخل كمان عند اول غرزة في الجهة دي وابتدي اسحب الخيط، بعمل عقدة بداية وبسحبها من تحت ايه الحلقات كلها. هسحب كمان الخيط ده في الداخل بالشكل ده. ببتدي في نفس المكان اللي انا واقفة عنده ارتفع سلسلة وهدخل بقى. بصوا انا كده في عرض الاعمدة، يعني انا كده عند عرض الاعمدة فوق كل عمود بشتغل غرزتين حشو. هدخل من تحت العمود ده ومن تحت العمود اللي وراه الف الخيط واخرج
وما ننساش كمان ناخد معانا طرف الخيط اللي انا بخفيه ده. هنزل من تحت العمودين اهو، اتاكد ان انا نازله صح. تمام كده. اشتغل غرزة حشو، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، الف خيط واخرج منهم. كمان غرزة حشو، هروح للعمود اللي بعده اللي هنا ده اهو، هنزل من هنا ومن هنا بغرزتين حشو، 1 2. هروح بقى للي بعده اهم، الاتنين دول، 1 2. وكل ده من تحت الاعمدة نفسها، بنزل من تحت العمود ده والعمود ده واشتغل تحتهم غرزتين، 1 2. زي ما احنا شايفين اهو كده اتجمع معايا الجزء ده مع الجزء ده زي ما احنا شايفين، وورا وقدام خلاص الشغل ايه نضيف بالشكل ده. بكمل 1 2. لو حابين تخلوا غرزة كمان في رأس الأعمدة مفيش مشكلة، يبقوا 3، يبقى فوق كل عمودين 2 وفوق الرأس 1، لكن أنا عامة بكتفي ب2 بس، لأن هي النتيجة بتكون 1. كده اشتغلنا هنا 2. نروح للون الأصفر، 1 2. واللي بعده السطر اللي بعده 1 2. الأحمر 1 2. السطر اللي بعده 1 2. اللي بعده 1 2. عندي هنا في قمة الشغل زي ما احنا شايفين هشتغل، هدخل كده من تحت واشتغل غرزة سلسلة، كمان في نفس الفراغ هشتغل غرزة. ليه عملت السلسلة؟ عشان السلسلة بتديني ايه المسافة بتاعة الدوران ده، وهرجع اكمل على الجهة التانية بنفس الطريقة اللي انا اشتغلتها، بس عندي هنا ايه طرفين الخيط اللي احنا كنا بنسيبهم في البداية خالص هخليهم معايا هنا عشان يختفوا معايا ايه داخل الشغل. هنزل بقى للاتنين دول، ادي 1 وكمان الخيطين دول، وبدخل في الفراغ اللي بعده كده اول سطر، 1 2. السطر اللي بعده 1 2. السطر اللي بعده، وهكذا لغاية ما بوصل ايه الى نهاية السطر او لنهاية الجزء اللي انا بشبكه. بكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للجزء ده. الجزء اللي بعده هيكون مكان الايس كاب، هكمل بس لغاية ما اوصل لهنا وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، زي ما احنا شايفين انا وصلت للجزء ده، المفروض خلاص ان انا ابتدي اشتغل مكان الايس كاب. طيب مكان الايس كاب بصوا من فوق احنا نفس الحجم، ابتدي احط دبوس في المكان اللي فوق ده اهو، وهبتدي اشبك في الجانب دوت اول جزء اهو، بدبوس، وبردك اول جزء هنا بدبوس. طيب الجزء اللي هو العالي ده هاجي بقى هنا اهو بشد بالشكل ده، وهاجي عند الجزء هنا العالي وببتدي اشبك بردك نفس النظام. طيب انا ما بفصلش بقى في الجزء الاخير خالص دوت، ما بفصلش الخيط خالص، يعني ما بقصش الخيط خالص. انا وصلت للمكان ده هنا فوق السلسله، فوق السلسله بشتغل ايه غرزه حشو واحده. هاجي هشيل اول دبوس، هبتدي بس الجزء دوت اشبكه مع بعضه بغرزه هنا وهنا مع بعض اهو، اول غرزه اهي، وبعد كده ادخل بقى ايه زي ما كنت بعمل الناحيه التانية، فوق كل عمود بشتغل 2 حشو، 1 2. وطبعا العمود ده ورا العمود التاني على طول، هنا العمودين دول العمود ده والعمود ده، واحد
وصلنا للون اللبني. 1 2 اللي بعده، السطر اللي بعده 1 2. الجزء طبعا ده اهو بشيل الماركر، او عفوا بشيل الدبوس اللي انا معلمه بيه العلامه كده اهو. اتنين، السطر اللي بعده 1 2. وبص الاقي نفس الشغل خلاص بقى وصل معايا لطريقة سهلة، ان هو خلاص كل الاماكن قدام بعضها، مفيش حاجة اعلى من حاجة. 1 2. ممكن واحدة هنا فوق القمة عندي اللون الاحمر. 1 2. السطر الاحمر اللي بعده 1 2. اخر سطر عندي باللون الاحمر هو رقم 3 اهو. 1 2. وهروح فوق القمة نفسها، بدخل هنا وبدخل هنا، اشغل غرزة سلسلة، وكمان في نفس الفراغ غرزة كمان. هرجع بقى اشتغل الجهة التانية بنفس الطريقة. بصوا اللي احنا قصدناه بقى ان انا عندي هنا ايه، الحتة دي عالية بتسمح خلاص بدخول رأس البيبي بطريقة حرة ان هي عالية، لان احنا اشتغلنا الجزء ايه الاولاني ثابت بنفس العدد هو. وزي ما احنا شايفين خلاص بتبتدي تتقفل معانا كل النجمة. هكمل الجنب ده بنفس الطريقة، وهكمل كمان بقية بقى ايه اضلاع النجمة كلها زي ما احنا شفنا بالطريقة دي. هكمل بقى النجمة او كيس كله وارجع لكم نشوفه مع بعض شكله ايه في النهاية. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص خلصت الكيس كله زي ما احنا شايفين. انا جمعت كل الاجزاء وبقى مقفول من ورا ومن قدام بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. وفي النهاية خلاص وصلت لنفس المكان اللي ابتديت منه. خلاص الحلقة اللي عندي على الإبرة بلف الخيط وبخرج منها وبسيب منها 10 سنتي، وببتدي أقصه بإبرة التنظيف. بنضف الجزء ايه الباقي من الخيط. طيب أنا عندي هنا بقى دلوقتي طريقة استخدام الكيس دوت. المكان اللي فيه الدبابيس دي اهي، بفتح الكيس كده. انا عندي خلاص كل الكيس مقفول زي ما احنا شايفين. ده مكان الايس كاب، مكان رأس الطفل، وهنا مكان الايدين بندخله بسهولة. وده طبعا مكان الرجلين، الجزء اللي تحت من النجمة، والجزء ده بيكون متحرك بيترفع ويتفت، يعني بيترفع وينزل بالشكل دوت. الجزء دوت بيكون فيه هنا الازرار بتاعته، وهنا بنركب الازرار حوالي يعني زرار 2 3 او زرارين كبار زي ما احنا حابين. الجزء ده بيكون بس ايه حاجة زي جزء بس نزل على صدر الطفل بشكل ايه بسيط. لو مش حابه تعمليه خالص ايه ما تعمليهوش، مفيش مشكله. ده كان كيس البيبي اللي عملناه مع بعض النهارده بشكل النجمه، باستخدام الوان قوس قزح او باستخدام مجموعه كبيره من الالوان. لو عندك بقايا خيوط كتيره تقدري تطبقي الفكره بتاعت النهارده. اتمنى ان الفكره تكون سهله وبسيطه، وان شاء الله في اكتر من فيديو في الفتره اللي جايه هنزل لكم افكار كتير لملابس و اكياس البيبي زي ما احنا قلنا في بدايه الفيديو، والطواقي والاكاليك والفساتين وكل حاجه طبعا خاصه بالبيبي حديث الولاده. اتمنى ان فيديو النهارده ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.